السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد من فيديوهات ما يهنميت. النهاردة هنعمل فيديو عن رمضان. بما ان رمضان قرب خلاص، هنشتغل شغل رمضان. اللهم بلغنا رمضان وعدها علينا بالخير والبركات. النهاردة هنشتغل حامل مصحف. تعالوا بينا نشوفه مع بعض. هو ده شكله لما بنركبه في بعضه. هو كده هنركبه في بعضه بالشكل ده، فيبقى كده تمام. هنفكه بقى من بعضه. هنلاقي هنا فتحات على كل جزء، تمام. هنبتدي نشتغل فيهم بقى في كل فتحة بغرز الحشو بخيط السلسلة، تمام. انا هقرب لكم الصورة عشان نبتدي. يلا على بركة الله بداية الشغل. وقبل ما نبتدي الشغل يا ريت تعملوا اشتراك للقناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد، عشان في شغل كتير لرمضان جاي حلو قوي. يلا نبتدي ونسمي الله. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا هنا عندنا 33 فتحة، ماشي، بس الفتحات قريبة قوي من بعض. فاحنا هنشتغل ازاي؟ هنلف الخيط على الابرة كده، وندخل في اول فتحة ونسحب الخيط. هيبقى معانا حلقتين على الابرة، فهنشتغلهم اول غرزة حشو. هناخد معانا خيط البداية عشان انضفها اول باول، وهنعمل في نفس الفتحة غرزة حشو كمان، تمام. هنشتغل هنا غرزة حشو واحدة، وبعدين 2 في نفس المكان، وبعدين 1، وبعدين 2، وبعدين 1، وبعدين 2، وبعدين 1، وبعدين 2، وبعدين 1. وهيجي عند غرزة الكورنر دي وهنشتغل فيها 3، 1. والغرزة التانية دي يا ريت نعملها مرتاحة شوية، 2، 3. هيبقى ده شكلها، تمام. هنعدل بقى الخشبة كده، وهنيجي هنا ونعمل 1، وبعدين 2، وهنفضل شغالين كده 1 2 1 2 لغاية الكورنر ده هنشتغل فيه 3. بعد كده هنرجع تاني نشتغل 1 2 1 2 لغاية اخر غرزة، وهرجع اقول لكم هنعمل بقية حامل المصحف ازاي. انا هنا كده وصلت لغاية اخر فتحة وكان فيها 2. هنشد الخيط كده، ركزوا معايا بقى، احنا المفروض هنبتدي من اول هنا تاني. فبدل ما نقص الخيط ونرجع نشتغل من هنا عشان نبقى على وش الشغل، هنعمل ايه؟ احنا كده هنرتفع سلسلة
كده، وهنشد الخيط لفوق شوية كتير كده ونرجعه لورا وندخل في اول فتحة من هنا ونسحبه، بس نحاول نسحبه من غير ما نشده قوي ولا نرخه قوي. تمام، هيبقى بالشكل ده، ومن ورا هيبقى كده. تمام، هنعمل ايه دلوقتي؟ هنعمل منزلقة بقى في الفتحات دي. هنفضل ماشيين كده، نسحب الخيط ونحاول ما نريحش الخيط قوي ولا نشده قوي كده. بالشكل ده كده. احنا هنا كده وصلنا للكورنر، هندخل فيها ونعمل منزلقة. هتبقى صعبة لان الفتحة دي فيها 3، وهيبقى شكلها كده. هنقلب الشغل ونكمل هنا كده. تمام، هنفضل شغالين منزلقة لغاية اخر فتحة هنا، وهرجع اقول لكم هنشتغل الغرزة اللي هنا ازاي. وبعد ما عملت منزلقة في اخر فتحة هنعمل ايه؟ بصوا بقى معايا، ركزوا. فاكرين اول حشوة احنا اشتغلناها اللي هي دي، ماشي؟ هندخل فيها كده بالابرة وهنعمل فيها منزلقة، فهيبقى ده شكلها. بعدين هنرتفع سلسلة في الغرزة اللي بعدها هنعمل منزلقة، هنرتفع سلسلة وبعدين هنا منزلقة، بعدين سلسلة وبعدين تاني منزلقة، وبعدين سلسلة وبعدين تاني منزلقة. شايفين بقى شكلها عامل ازاي؟ هنفضل بقى شغالين كده منزلقة في كل سلسلة. الاول احنا عملنا المنزلقة، هنرتفع سلسلة، وفي كل غرزة حشو هنشتغل فيها منزلقة. تمام، هنكمل لغاية اخر غرزة هنا بنفس النظام، منزلقة سلسلة منزلقة، بعد كده نرتفع سلسلة، وفي الغرزة اللي بعدها على طول منزلقة لغاية اخر غرزة هنا. وهرجع اقول لكم هنكمل بقية شغلنا ازاي. انا كده بقى خلصت الجزء ده، والمفروض ان انا اعمل سلسلة تأمين واقص الخيط واخفيه من ورا زي ما عملت في الجزء ده بالظبط. انا اشتغلته تمام. انا اشتغلت الجزء التاني وعملت سلسلة تأمين وخفيت السلسلة ورا الشغل. تمام، طيب انا دلوقتي مش هقص الخيط، انا دلوقتي هعمل فاصل للمصحف علشان لما تقروا في المصحف وتقفوا عند صفحة معينة تقدروا تعملوا الفاصل ده فيه عشان الصفحة ما تضيعش منكم. فاحنا هنعمل ايه؟ فانا دلوقتي بقى هبتدي ارتفع السلاسل، بس قبل ما ارتفع السلاسل هجيب لون مختلف، وليكن اللون البني ده. تمام، واحطه على الابرة كده، واجيب اللون البيج
واعمل سلسلة وارجع تاني احط البني كده واعمل سلسلة واحط البني كده وهعمل سلسلة. تمام، ده هيبقى شكلها. ولو عايزين تعملوها بعدد سلاسل بيج بس مفيش مشكلة. انا هخلص عدد السلاسل بالطريقة اللي انا شغالها بيها دي، ارفع الخيط البني على الابرة و... و... واعمل سلسلة بالبيج بالشكل ده. هخلص عدد السلاسل وارجع لكم. وبعد ما خلصتها قصيتها بالولاعة، وهنجيب خرزة احطها كده ونقعدها عقدتين بس عشان تبقى ما تفكش يعني. تمام، وده هيبقى شكلها في النهاية. والخيط ده بقى بإبرة التنظيف وهننضفه. بعد ما نضمته في إبرة التنظيف هنبتدي ننضفه بقى. نثبته الأول هنا كده، هننضفه بس في اللون البني. بالشكل ده، وبالولاعة هنلسعه بس لسعة خفيفة كده. وهيبقى بالشكل ده، هيبقى بالشكل ده. هنيجي بقى نركبه مع بعض. هيبقى كده، وده هيبقى في نص المصحف. هحاول ابعده لكم اكتر الصورة. ده هيبقى شكله بالمنظر ده، وده هيبقى في النص كده في المصحف. لو وصلتوا لحد هنا يا ريت تعملوا لايك وكومنت وتقولوا لي رايكم فيه ايه، وعايزين ايه كمان من شغل رمضان اشتغله لكم، وتفعلوا وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد من فيديوهات مي هاند ميد. واشوفكم على خير، وكل سنه وحضراتكم طيبين.